عزوز سلامتنا تقبلونا ناي يوتيوب channel تعزبتي كم يتصنحو نزوان زدلنا يم زيناتات حيزلكم قريبا لخو نمكتالكم بخبر عدم كبرى تعزبتي بركز بولا حبريتاتات نابيتو مستصعانو اقدمو ملختو يدما نوتيفيكيشن نخبصحكم زيناتات بوان نختكتاتلون نزا يوتيوب channel سبسكرايب بمقبار ناي دول ملكت متواغي ترسعوم መንግስት ኤርትራም አብዝቅነ ከመንግስት ኢትዮጵያ ንዝወጽ ዘለው መግለጽታትን ፈኻራታትን አመልኪቱም ካብጉይ መዓል ክሳድ መሐዝ በዝብል አብሻባይት ሐተታው ጽሑፍ ዘርጊሕሎም መንግስት ኤርትራ አብዝ ዘርግሖ ሐተታው ጽሑፍ ፖለቲካውያን ወታደራውያን ሰበስልጣን ሰልፍ ብልጽግና ናይ መናፍሕ አውታሮምን አብዝ ዋንዚ ብሰንክ በዓሎም ዝፈጠርዎም ንሰላማዊ ሕውነታው ምንብባር ሸርክነታው መተሐገጋዝን ዝዘርግን ንአህጉራዊ ሕግ ስርዓትን ዝገስን ጉጉይ ትረኸም ዝሕዝወን ዝጥብጥወን ጠፊዎም أبهل وساعات يوم كم زلوا زريو حيال ملكتات نعزب لنا قبل قليلهم أبزت فترة أجت أميتات كنا بعلم أجت أميتات بمفتار بزعبة هجرنت إيرترام قالسز بإيرتران ناتنتن قبطة إثيوبيا أبلع لي إيرتران واننت كيح بحرن ودب عسبن ريفرندم إيرتران أول مع سلام محزنة إيرتران إثيوبيا كتشحن عصر شومنتن كالن كابتوت وايزي حلف نحد حدوز واقع ببادو فخرا زت سنيم متال الزرابات كسمعو كأني مالو قبل منجست إيرترام أبزو صحة توجلت أجليتلهم أتي سرعة أبز حلف سالستي ناب كلن إمباسيتات قنصلاتون زلاخوم بجملة محبرة مرخبيتات زجوحون عمام ملغتي نيزا أبنتي زبالة خوينم أتملغتي أتزحزن زمدنا إيرتران إثيوبيان بجت زتعب للا كوينت أنيحهم أكتش عصر شومونتن إثيوبيا نتزتنح جالنت مس إيرترا بمسبارم نابزبا وهدات كتملس أبلع لعا زتبين جراتات كل على الدفيام أتي نيمكر رابوان حتير كوانت نبرم إثيوبيا إيرتراويان بسلام بحبر كنبرو نزلوا محل دليت جنا بنتصرار إيبل منجست إيرترا نزي أبشاباي تابزهابو مرسدما أزي بغندونة دبلوماساوي علم نمد نجار تباهيلو زتعلم بمخانم أنصارت نوشتوم زغنع نخوينات زقسكوس زمتاتاتم بلزب زبل قوانقوا زتنركي قبل قليت ولهم ناب حزب إثيوبيا زغنع ناستات كل تعامت بزي مقراتن بتعقن كمحل لفسن حمل اختجن إثيوبيا بحري زسانة اللخونتات قبول سلزي خونم كل عقمتاتنا نابزو فرزي يقنع زبلي كبلون منجست إيرترا أفليت يركبالهم أزي توقع زمته بزيكا عبدان كاليك بهال سلزيكا لما زربا أديلتو أيوفر أيئتو إلكا كحلف متخال زبالة منجست إيرترا انتوخنا كابقي مع الكساد محاس كم زبهال نتحقتات كم زلو مزخخار نتدمغ مليسكا مدماغ سلزخنا أيتسأل عن كبلون قليتلهم أزوم كنتبتاب حنكات زيبولهم ماريتاويان نتي بتشعة حملة كلتشع عسر شومنتن أب أسمر أزتختم سممع سلام محزنة إيرتران إثيوبيان نخنتيت ميزانو مليسو زفوكوس قنقنيا كوتولون زي ترقوم كوبوان يسمع له زبالة خوينوم سلز دما نتقندي حمردتو دقيم كامزخخارو حاقازي كبلون قليتلهم ازج حرم بالون شدشنت بتاعت بملعل ننحد حدو ما بريهلهم نزب زملكتون حموشنت بتاعت زحازة أبقتش عصر شومونتن زتفرما سممع أملكيتو بزرزر ما بريهلهم اتي حموشنت بتاعت زحازة حبرا وأواج سممع سلام محزنة إيرتران إثيوبيان ملوك كبرت له على ونت جزاته وحادنتن أبزبل مسرت عندتات أقور زتسرتي قبل قليلهم اتخلع عنكات قدامي نيت سممع مختام كنتات وجا أمون إيرتران إثيوبيان بمواجم مجمار حدش موال سلام محزنة الزبسريم عنكات 4 حموشن دمام ملو تكبار نيتي بعسى سلستميازيا كلتشحن كلتن زتوهابا نيمود أتا قيادن بين كوميشن دوب كوم اون حبرو تعري كلتين هاجرات مرققات زواو سلام لمعاتن متحققازني وجيبلم اتبسال سايد الرجاء سممع سلام محزنة إيرتران إثيوبيان 10 عامات دحرتي نايمود أتا قياد بين كوميشن دوب زماتايوم أمونغو خلتين هاجرات زتنحم كنتا تتصابوتات دما قندت أنقو سلطان زحازو سرعة إثيوبيا بزخت هملو أهقراو سممع نخيقزو محنقادوم كمون أو حست زتبهالو حيلتات وقناتم أبلعلتي زحنقاد أكال كتسال سقومتي زي موسادومي قبل قليلهم أترابعي ولاكوا دحريماي نابعة تقونم حدش منقست إثيوبيانتي أبكتش 10 شومونتن زو صدوم أو انتاون قنعن مرقتي أبتحساس كتشعي ساسستن كابتناي كرميو زنبرو مسفحفحة السرعات زباس سرام أجندا كختل مسجمرم أتتسفح حدش معرف نزلاقي زوبا ورقاتن متحققازن أقل كيلو زنبر سممع سلام أمونغو خلتين هاجرات بزحزن أقباب تجوي كبلون منقست إيرترا فليتلهم سرعات بلصقنا حلف حليفو زي حقاو حطو لألاو نتمسكوت بحري مقوات عسب بحيلن بملعالم نتب خبر واغاز زترقاقات أنات إيرترا حقاو نتون مقلباسن أب 1991 نزتا قهادة تاريخاو فتسامة مقرام زبل
ዝውክል ተልእኾ አንቂዱ ንናጽነት ኤርትራን ምሕኻኽ ሃገራዊ ኤርትራዊ መንነት ዕላማ ኣብ ዝገበሩ ጽዑቕ ተኽታኹ ዜናዊ ዘመተ ተጸሚዱ ይርከብ ክብል እውን መንግስቲ ኤርትራ ኣብ ሻባይታ ኣብ ዘውፅኦ ሓተቱ ገሊጹሎም ከምቲ ብቐጻሊ ክግለጽ ዝጸንሐውን ጠንቅን ምንጭን ናይቲ ዘይተደልየ ክውገድ ዝነበሮ ምትፍናን እቲ ንሓድሽ ግጭት ዝተኻትኹ ዘሎ ሰልፊ ብልጽግና ዝበለ መንግስቲ ኤርትራ መቑረር ሕንዚ ናይዚ ዘንጸላሉ ዘሎ ቅልውላው ድማ ንጹር እዩ ንሱ ከዓ ኣብ መሰረታዊ መትከላዊ ኣህጉር ሕጊ ጸኒዕኻ ለኣላውነትን ግዛኣታዊ ሓድነትን ጎረቤትካ ምኽባር ጥራይ ክብል መንግስቲ ኤርትራ ንመንግስቲ ኢትዮጵያ ኣተሓሳሲቡ ይርከብ ኣሎ። بخالي زينا أبقارنا أفريقيا ركبات تسفح زلا أذربيجان مس إثيوبيا أب إندستري مكلخال زتيالام اتا أبز قربا عمتات بفلاي مس إثيوبيا سومالن طبوق تتاو متأسسار كتما عبل زتنحت أذربيجان بحموس عسرا حدار مس منستري مكلخالنا بإثيوبيا بمسداد أبز مدايزي كمز زتيت مع خنا زينا إثيوبيا قليت أنا لوام إثيوبيان ريبابليك أذربيجان أب عودتات إندستري مكلخال حبرا ومعقف متحب بارنو مقام زعلم كلتاو زيتا كايدنا لوام أتي بمنستري مكلخال ريبابليك أذربيجان فوغاري مصطفى زمرح العلوي لأخاب إثيوبيا بمبتحم مس منستري مكلخال تهاجر إنجنر عائشة محمد كالوتن لعلو سب سلطان زتيلهم منستر عائشة إثيوبيا نتحت قرتي إندستري مكلخال قدامنت كمت بمتقاسم أبز مدايزي دما تمكرو أذربيجان كم زقد سار دي علام بزم سرت دما أب عودتات وتهدرو تكنولوجي عقمي إندستري كمون تزامرت قدات تمكرو كتدلب دلون تهرقاقيز علام أب أفريقيا أبزلو سفي عداقا وتهدرو ناوتي جام كتوسدن كتمت أطرن زتنحت أذربيجان زمنوي وتهدرو إندستريتات بمعبال مسحال هاجرات أفريقيا سممعات كم زفرمتي قلتم اتا كماخل إندستري مكلخال نادمق تمت زلا أذربيجان ناب هاجرات أفريقيا أزوار كتشيد جميرا خمزلا حدن منقست هاجر قربت زلو مع خنزيني ملكتم أذربيجان بزلو معبل تكال وتهدرو إندستري أو عودة ستة أفريقيا عبي جدا من متوات تتعتها لا بزبلون أب ترند زتبها أقل زينا زوت أبصاب نايتن تانت أبصاب ملكتم كم زفلت أمود أتوارح زحلف عامت سلسة مراقب أذربيجان نابلا لو ما يتيرترا بزي فقاد بمتون مسابلاتن أود بعسب تتحيزن نيرانين اتن بغيح بحرا بيلا ناب إمارات عربية مرحان يرنز تبها مراقب بزي تنتسرقونتات نابلا لو ما يتيرترا متون يخون نوار حبكيد مصنحن بزحوتات العيلون يريوم حد كابت ترتارتات تن مراقب وتادروا أزوار حيزن كم زترخبايز أمتيوم وانا نيتن مراقب زخونو CMN زتبها لتكالجن اتن مراقب بزقات من حماكونتات بحري دقفن مركب مسبب مزي إرترا ركبنا من مسرات زقبرو فتنا كم زي سمريز ومقتم وجن إرترا بزعبا خونتات نيتن مرخبا ملكيتوم زتقلت أنا جرجنيلن أتوم كابشو عت حداك تشع سنة 4 سنة عبير ترى تقيدهم زتصنحهم 10 شو منتزيقات أذربيجان دحرنا وحد سعادتاتم أما قابيت كم زتلقوا مع خنات زينات هاجر أفليتا من بارنجن تقاليتيوم أبزي أبيت صحفة منيسر مكل خالتي بياز تخيدنا حجر ركب منيسر عايشة من قهلتين هاجرات زلهم حفشة ومتحب بار نمت نخار زلوت صنعته فاينات نمزنو بوغار مصطفى يفرغاغيصام أذربيجان مس إثيوبيا زلوات ጸጥታውን ወታደራውን ርክባት በንጹር ዝፍለጥ እኳ እንትኾነም ኣብ ጉዳይ ምክልኻል ጸጥታን ምትሕጋዝ ከምዝ ተሰማማዕ ይፍለጥም እቲ ኣብ ርእሰ ከተማ ባኩም ኣብ ክፋል ግንቦት 2024 ዝተፈረመ ስምምዕ ብመሰረት ኣብ 2023 ኣብ መንጎ ክልቲአን ሃገራት ዝተበጽሐ ምርድዳእ ተፈጺሙ ኣብ ዓውድታት ሓበሬታ ጸጥታን ድሕነትን ሓበራዊ ምትሕጋዝን ንምምዕባል ከምኡ'ውን ንክልቲአን ሃገራት ዘርብሕ ፕሮጀክታትን ዘጠቓለለ ምዃኑን ኢትዮጵያ ገሊጻ ነይራ ኣዘርባይጃን ብዘይካዚ ምስ ሶማልውን ሰፊሕ ውዕላት መሸጣ ኣጽዋር ከም ዘለዋ ይፍለጥም እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ ብዝተኣሳሰረ ዜና ናብ ኤርትራን ኢትዮጵያን ዝካየድ ናይ ካርጎ ነፈርቲ በረራታት ሕጂ እውን ቀፂሉ ይርከቡ ኣሎም አይኤል 76 ካርጎ ኤርክራፍት መበገሲያ ካብ አቡዳቢ ብምግባር ናብ ሃረር ሜዳ ቢሾፍቱ ኢትዮጵያ ከም ዝዓለበት እውን ናይ አፍሪሚንስ ናይ ሳተላይት ኣሳእለ ሓበሬታ መላኺትሎም አፍሪሚንስ ኣብ ዘርግሖ ሓበሬታ ናብ ቢሾፍቱ ዝኣተወት ኤርክራፍት ን5 ሰዓታት ድሕሪ ምጽናሕ ተመሊሳ ናብ አቡዳቢ ከም ዘምራሕቱን ገሊጹሎም መበገሲያ ካብ ኢማራት ዓረብ ዝገበረት ካርጎ ነፋሪት ኣብ ዝሓለፈ ወርሒ ምስ ተፈጥረን ናይ ኣየር ትራፊክ ናይ ምጭንናቅ ኩነታት ኣብ ዝሓለፈ ቅነ ሓንቲ ካርጎ ነፋሪት ካብ ኢማራት ናብ ኢትዮጵያ ድሕሪ ምብራራ እዚ ንመበል ካልኣይ ግዜ ዝተኻየደ በረራ ካርጎ ነፋሪት ምዃኑን ተሓቢሩሎም በተኻሊ ወገን እውን መንግስቲ ኤርትራ ካብ ኢራን ዝተፈላለዩ ኣጽዋር ዝጸዓና ካርጎ ነፈርቲ ኣብ ምጽዋዕን ኣብ ኣስመራን መዕለብ ነፈርቲ የራግፍ ምህላው ኣብ ዝግለጸሉ እዋን ኣብ ክልቲአን ሃገራት ዘሎ ውጥረታት ሓይሉ ከም ዝርከብ ዘመላኽተ ገይሩ ይወሰዳሉ
ናብተናይ መወዳእታ ዜና ምስ ንሰግር ኣብ ኬንያ ክልተ ውሳነታት ተወሲኖም ኣለዉ። እቲ ፈላማይ ሚኒስትር ጉዳያት ወጻኢ ሃገር ምስ ወደብ ዘይብለን ሃገራት ብዝተኣሳሰር ዘስምዕዎ መደረ ኮይኑ እቲ ካልኣይ ድማ ንኤርትራውያንን ኢትዮጵያውያንን ስደተኛታት ዝምልከት እዩ። ኣብ ቀረባ እዋን ፕሬዝዳንት ኡጋንዳ ዩዌሪ ሙሴቬኒ ሃገሮም ውቅያኖስ ህንዲ ንኽትጥቀም መሰላለዋ ድሕሪ ምባል በዚ ምክንያት ኩናት ክውላዕ ይኽእል ብዝብል ምግላጾም ኣዘራረብ ጉዳይ ነይሩ። ዝኾነ ኮይኑ ምስ ዝተኣሳሰረ ሚኒስትር ጉዳያት ወጻኢ ኬንያ ሞሱድ ሙዳባዲ ኬንያ ብምክንያት ኣፍ ደገ ባሕሪ ናብ ኩናት ናይ ምእታው ድሌት ከም ዘይብላ ኣብ መንጎ ክልቴን ሃገራት ወታደራዊ ወጥሪ ከም ዘየለን ተዛሪቦም ኣለዉ። እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ ድማ ናይ ኬንያ ላዕለዋይ ቤት ፍርዲ ናይቲ ሃገር መንግስቲ ሓድሽ ሸሓተት ዕቁባ ኤርትራውያንን ኢትዮጵያውያንን ስደተኛታት ምቕባል ደው ንምባል ኣብ ዝሓለፈ ዝወሰኖ ውሳነ ሎሚ ብዝሃቦ ትእዛዝ ከም ዝኣገዶ ተሰሚዑሎም። እቲ ላዕለዋይ ቤት ፍርዲ ንውሳነ መንግስቲ ዝኣገደሉ ምክንያት እቲ ውሳነ ናይቲ ሃገር ሕጊ ዝጻረርን እቲ ሃገር ምስ ተቐበለቶም ስምምዕ ምስ ገበረትሎም ዘባውን ዓለም ለኻውን ሕግጋት ዝጻረር ከምኡውን ኣብ መንጎ ሓተት ዕቁባ ምድላዋት ዝፈጥር ውሳነ ከም ዝኸውን ብምብራህ እዩ። እቲ ቤት ፍርዲ ነዚ ውሳነ ዝኣገዶ ናይቲ ሃገር ተጠበቕቲ ሰብኣዊ መሰላትን ናይ ሕጊ ትካላትን መንግስቲ ኬንያ ካብ ክልቴን ሃገራት ማለት እውን ኤርትራን ኢትዮጵያን ናብቲ ሃገር ብምእታው ዕቁባ ዝሓቱ ስደተኛታት ምምዝጋው ደው ምባሉ ብምቅዋሞም ዝመስረትዎ ክሲ ድሕሪ ምምርማሩ ዝወሰነ ውሳነ እዩ። እምበኣርከስ ክቡራት ተዓዘብቲ ነዚ እዋን ዘደለናዮም ሓበሬታታት ዘመስሉ ነይሮም። ብኻሊእ ዜና እስካዕ ንራኸብ ሰላም።